السلام عليكم. آه يعني خرجت من الخدمة، ويعني من مور الخدمة عندي يعني كندير part time job. يعني ال part time job اللي عندي هو ال e-commerce. بزاف تاع الدراري مثلا غير تيسمعوا ال e-commerce يبغي يقول لك شنو كدير ولا كيفاش كدير ليها ولا شي حاجة. قررت ندير واحد الفيديو بسيط. يعني ال e-commerce راها انواع، كاين drop shipping، كاين private label، كاين wholesale، كاين اللي كيشري مثلا من الشينوا وتيبيع هنا، كاين كلها وكيفاش يعني هي بحر كبير، يعني كاينه بزاف تاع الطريقات. عندي معلومات يعني تقريبا عليهم كاملين، ولكن انا الطريقة اللي كتناسبني هي ال online arbitrage. يعني هذه هي ال e-commerce اللي كندير، ويعني الطريقة تنستعمل يعني الطريقة تاع ال flipping ولا ال flip. يعني flip يعني كتعني كتشري شي product من شي بلاصة أخرى تيكون رخيص، تتعاود تحطو في واحد ال plateforme أخرى اللي تيكون هداك ال product تساوي فيها ثمن. يعني وهاد ال flip mind واحد ال tools اللي كتخلص عليه، يعني ماشي free. المهم على بركة الله نعطيكم غير واحد بعض الأفكار وصافي. المهم هاد الموقع هذا سميتو Flip Mine. يعني شنو هاد ال Flip Mine هذا؟ ملينكي مع eBay، يعني شديتو ودرت ليه link مع eBay، تيبان لكم eBay هنا ياك. دابا هنا شنو كاين؟ اي product تحط في eBay تيوصلنا هنايا، تيكون تيتحط هنايا وتيتحط شحال كيدير في eBay. هانتوما ال price ديالو في eBay، شحال تقد تبيعو في امازون وشحال غادي تربح فيه. ولكن هادو راه تيبقاو غير ارقام، فهمتي؟ ماشي ضروري نثيق في هاد الارقام هادو، لان هو دابا كاين هاد ال product هذا، يعني كاين في eBay كيتباع مثلا $7، وفي امازون كيتباع ب$70. يعني راه غادي تشريه انت، تيبان لك غتشريه غتحطو في امازون غيتباع ب$70، يعني ماشي صحيحه. شكون كيبان لك بانه راه غادي يتباع ولا لا؟ هي ال data. يعني دابا كنستعمل 3 ديال les tools في الكمبيوتر، عندي شي 3 اخرين في التليفون، ولكن هادشي خلينا دابا نهضروا على هادو اللي عندي في الكمبيوتر. عندي Flip Mine، eBay، وكنستعمل واحد ال tool اخر سميتو Keepa Chart. انا غادي نفتحو لكم هاد Keepa Chart. يعني هو Amazon price tracking، يعني هو اللي تيتراكي ال product الثمن ديالهم في امازون. ما عليناش، انا هنايا تيعجبني ندير الكتوبه، عندي product اخرين ولكن تعجبوني الكتوبه. هاد الكتوبه تيتمشاو في امازون بزاف وما تيخسروش، ما فيهمش مشاكل، ال storage تاعهم صغير وما كتخلصش عليهم بزاف، والا ما تباعوش دابا تيتباعوا مرة اخرى، there is no problem. يعني وإلا مشيتي حتى تشوف ال catégorie ديال امازون شنو تيتباع بزاف، تتلقى الكتاب كتوبة يعني في الرتبة الثالثة. اذا الكتوبه راه كتمشى في ميريكان بزاف. انا باش بغيت نبدا ال business الكتوبه مثلا، نبدا بالكتوبه بزاف قال لك الكتوبه ما تتباعوش، ولا دابا ال PC ولا الكمبيوتر ولا التابلت ولا حتى واحد ما تيشري الكتوبه. هذه غلطه. كتاب تيبقى عنده واحد الاهمية، تيبقى مهم عند الناس اللي كتبغي تقرا راه تعجبها تقرا في الكتاب، ما تعجبهاش تقرا في الكمبيوتر ولا whatever. المهم هادو راه معلومات سطحية وصافي. alright دابا ها انت دابا هاد الكتوبه هادو، هذا كتاب كتاب كتاب. المهم راه الكتوبه زوينين، خليني نعلمكم بالكتوبه first، يعني ساهلين. المهم ها انتم هادو كتوبة كاملين، كاين بزاف، كاين more. الا بغيت ندير load more تيخرجوا ليا بزاف، يعني موجود الخير، يعني موجود، خاص غير يكون عندك الوقت وصافي. ما عليناش. المهم انا غادي نفتح هاد الكتاب هذا، هاد Keepa Chart. غادي نقول لكم غير معلومات عليه في الاولية، راه صعيبة، ماشي جيت مثلا وتعلمت، راه دوزت 4 شهور ولا 5 شهور وانا تنحاول نفهم هاد ال Keepa Chart، ولكن غنعطيكم هداك الشيء سطحي. هانتوما راه فيه بزاف تاع ال tools هنا، فيها sell rank، buy box، new. FBA buy box used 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 like new. المهم هنا تعطيك ال rating ديال الكتاب، وتعطيك هنايا شحال من الثمن، شحال من واحد حاطو ولا شحال من واحد تيبيع. المهم انا خلينا نمشيو بزربه وخلينا نشوفو هاد الكتاب هذا. الكتاب هذا محطوط في امازون ب8 دولار. خلينا نشوفوه في شحال تتباع. هاد الكتاب هذا يعني اول مرة تحط في امازون تباع ب19 دولار. فاش تشوفوا هاد الخطوطة، هذا طالع هابط هنا قليل، عرف الكتاب ما كتمشاش. المهم هذا 8 دولار كتباع في امازون. ما عندي ما ندير به، بلا ما نقلب عليه شحال كيدير في eBay ولا شي حاجه، غير ضيع تاع وقت. donc هذا ما فيديهش. غنشوفو هاد الكتاب هذا. هذا 12 دولار محطوط في امازون، وكاين هنا one left، يعني غير واحد اللي حاطو. صبر نتأكد. حاطينو زوج. صبر ندير filter all، clear all. alright، لا حاطينو بزاف. هذا حطو هذا 12، هذا حطو 8، هذا 12. هذا مع كتاب عيان، ما عندك ما دير به، donc نحيدوه. هذا انت هذا كتشوف الخطوطة فيه بزاف، يعني كتمشى. الا مشينا نديرو story ديال هاد الكتاب هذا، منين بدا طالع هابط طالع هابط، يعني كتمشى، ولكن تتمشى. صبر نشوفو. دابا فاش تحط في امازون تحط ب13 دولار و 16 دولار دابا تيدير. ما عندنا ما نديرو به. يعني هذا الا دخلتي شفتيه في eBay غتلقى كيدير بشي 8 دولار ولا كيدير 14 دولار، بحال eBay بحال امازون. الشور هذا اللي حاطو في eBay هو اللي حاطو في امازون، يعني بزاف تاع الملاحظات. القضية هذا هو الكتاب اللي دوينا عليه. حيد هذا 13 دولار. alright، نشوفو شحال هذا. هذا باش اول مرة تحط في امازون تحط ب6 دولار. 13 دولار. donc هذا الا مشيتي ل eBay غادي تلقاه تا كيدير بشي 13 دولار في eBay، ولا نفسها انت كاين في eBay ب7 دولار. يعني غتشري ب7 دولار غتحطها في امازون 13 دولار، ما غاديش تربح فيه والو. نحيدو هذا. نشوفو هاد الكتاب هذا كيدير ب35 دولار في امازون وكيتمشى، يعني الكتاب نايض هذا تيتباع بزاف. ولكن نشوفو واخا تيتباع بزاف شحال غتبيعو. 16 دولار هذا تباع. هذا غتدخل ل eBay غتلقى كيدير بشي 12، 13، 14، المهم 3 دولار تيدير new listing. يعني هذا تشريه ب3 دولار تحطو ب35 دولار، ما مسلكانيش، ما فيه ربح 20 دولار. انا تنقلب على الكتب على الاقل 80 دولار حتى 100 دولار. يعني الا بغيت نشري شي كتاب نعرف غنربح فيه 100 دولار، يعني ويكون تيتباع دغيا بزربه. نعرف بانني الا صيفطو لامازون مثلا غيبقى شهر ولا شهرين ما يفوتهاش. غادي نشوفو هاد الكتاب هذا هنا 12، ما عندنا ما نديرو به. انا كنشوف الكتاب الاغلبية اللي محطوط غالي في امازون هو اللي تنمشي نبحث فيه بزاف. دابا هذا محطوط ب 12 دولار، ما فيه والو. غتمشي غتدخل ل eBay غتلقاه ب10 دولار، غتشري ب10 دولار باش تربح فيه 2 دولار، ما خداماش. صبر نشوف واحد شحال من واحد حاطو. clear all. لا، ما عندنا ما نديرو به. هذا 81 دولار، 18 دولار. نشوفو شحال من واحد حاطو في امازون. filter all. محطوط ب10، 14، هداك 7 ايام لان competition. يعني هذا غتشريه مثلا، الا مشيتي تفكرتي تشريه غتبقى دير competitions مع هادو، واحد حاطو ب10، واحد ب14، واحد ب14، ما مسلكش. تنحاول نقلب على الكتوبة اللي ما فيهمش ال competitions. تلقاني مثلا غير انا اللي حاطو، هذا عيان، 10 دولار، ما كاين والو، ما فيهش. هذا 57 دولار. نشوفو story ديالو. هذا تيتباع بزاف ولكن شتي ما تبقاش تدي على هذا الرقم هذا. دابا واخا محطو ب57 دولار، ولكن راه الواقع راه كيتباع، تباع ب11 دولار used وكيتباع جديد ب 96 دولار. واش sure؟ يعني used كيشريوه هنايا الناس بزاف used، يعني الكتب المستعملة تشريوها الناس بزاف، لأن غادي يشري هو غيفضل يشري ب11 دولار قديم وما يشريش بكدا و90 دولار جديد. المهم alright، هذا 75 دولار. شوفو هذا ما تيتباعش كاع. هذا السود الخضر هذا ناعس، مكاينش بزاف. هذا 103. نشوفو واش 29 دولار. هذا فاش تحط أول مرة تحط 29 دولار، دابا الثمن ديالو وصل ل118. اجي ندخلو، كيدير 103. نشوف شحال من واحد عندو هنا. حطو غير واحد، كاين غير عند واحد هذا. اجي نشوفو شحال كيدير في eBay. 8 دولار. new listing. شتي دابا هادشي، واحد جا حطو ب8 دولار وكاين موراه واحد ب101. شتي هذا ماشي هو هذا اللون، هذا واقيلا editions مختلفة على هذا. donc هانتا هذا ال sure، هذا اللي حطو ب101 هنا هو اللي حطو في امازون ب103، نفس الشخص. انت دابا بحال هاد الكتاب هذا غادي نشريه، علاش؟ كيدير 103 في امازون، ياك؟ 103 دولار. شوف شحال من ايجابيات فيه، يعني كيدير 103 وما كاينش عند حتى شي واحد، حطو غير واحد هنايا. يعني كاين عند واحد في ميريكان كاملة، دابا حطو غير واحد، ما يعني كتاب قليل. يعني شو الكتاب وقتاش خرج؟ خرج في 2000 January. شتي هاد الخط هذا تيبين لك بان الكتاب راه كيتباع بزاف. نشوفو شحال تباع اخر مرة. 120، 100، okay، 101. ولكن دابا المشكل هاد الكتب هادو ديال الدراري الصغار ما كنرتاحش ليهم صراحة. شكون غيشري لولدو صغير كتاب 100 دولار؟ يعني غادي نقز هاد الكتاب هذا. خلينا نشوفو. ها انت شوف هذا ديما تيتباع هذا. شوف هاد الارقام، هاد الخطوط خضرين. خلينا نشوفو شنو كاين هنا. هذا تيبيعوه ستة، حاطينو ب87 دولار، 87 دولار، 126 دولار. وهذا واحد الملاحظة كاينه في هذا الكتاب، غادي وتنقص. انت هنا راه كان بزاف هاد الخطوط كحلين، كانوا حاطينه بزاف، ولكن هنا بدا تنقص. هذا علامة تدل بأن الكتاب قليل، قديم وقليل، يعني اللي شراه تيخليه عنده في الدار، ما تيتركزش، ماشي ما كيتركزش، يعني ما كيتباعش، بحال كتحتكر، اللي شدو تيبقى عنده. يعني باين لان هنايا قلال، ما بقاش كتحط في امازون، قليل يعني. حطو ب 87 دولار. انا ندخل نشوفو شحال كيدير في eBay. هانتا eBay كيدير ب9، 10 دولار تقريبا، و new listing، يعني شي واحد عاد حطو. يعني هذا غادي تشريه ب10 دولار. شوف شحال كيتباع من مرة. هذا يعني كيتباع مثلا 6 د المرات في شهرين، يعني ما غيبقاش عندك بزاف. اش غندير دابا؟ غنشريه من eBay وغادي نفليبيه، نحطو في امازون. يعني غنشريه في eBay ب10 دولار وغادي نليستيه 87 دولار. مثلا نقدر انا نهبط ندير 85 باش فهمتي، باش نهرب من المنافسة كاع. غنجي وغندير ليه buy now، confirm and pay. كندير programme، بحال دابا كنقول في النهار غادي نشري ربعة الكتوبة مثلا. المهم هذا صافي تشرا. نشوفو هاد الكتاب. Alright، نشوف هذا محطوط ب 106، كاين عند ثلاثة ديال الناس حاطينو. حطوا واحد 156، واحد حطو ب 106، واحد 156، واحد 152. يعني ها انت فاش كتشوف كتشوفو راه كيتباع، طالع هابط، راه تيتباع. ولا نشوفو شحال تيدير في eBay. انت واحد حطو ب 4.68، يعني new listing، شي واحد عاد حطو دابا. يعني دابا هادو الناس اللي كيحطو هاد الكتوبة بهاد الثمن، تيقراه، تيبغي شي زوطة ولا شي حاجة، تيليستيه في eBay تاي. ولكن دابا بحال دابا هذا اللي حطو ب142، باين هذا كيتاجر في الكتوبة. هذا لا، غير شغوف بالقراءة وصافي. المهم دابا هذا كيدير ب4 دولار، غادي نمشي غنشريه وغادي نحطو في امازون. انت كيدير 4.68 في eBay، غنشدو غنحطو في امازون، غندير ليه 100 باش نهرب من المنافسة. هانتوما دابا في ظرف 15، دابا 18 دقيقة تقريبا، يعني دوزت صافي، دخلت تقريبا واحد 160 ولا شي حاجة، ياك؟ Confirm and pay. يعني غادي نمشي بنفس الطريقة، غنبدا نقلب، باقيين هنايا كتب اخرين، غنبدا ندير نفس الطريقة. المهم غنطيح لكم في البال واش هاد الطريقة خدامة ولا لا. خدامة 100%. يعني ما جيتش وغادي غادي نكمل.